لبنان عن أرضه جدودك دافعوا جاهدوا صبروا لاقوا زرعوا حصدوا بإيمان وإصرار جدودك عملوا لبنان الرسالة منارة للعلم والحريات وأعطوا الوطن هوية بإيدك تحافظ عليها تتوصلها لأولادك. ما تحرم أولادك من حق التملك بأرضن، من حق الورثة، من حق الإقامة والعمل بوطنن من دون شروط. أولادك إلن حقوق سياسية اجتماعية وثقافية، تركن يمارسوها. أولادك إلن حق عليك، عطيهن جنسيتن. جذورك لبنانك، تمسك فيها تيبقى لبنان لبنيه، تيبقى لبنان لبنيه.